كيتلاعب المنتخب الوطني سابقا اللي لعب برفقه باريس سان جيرمان، ستراسبورغ، لينز، ستاد بريتست، تورينتو الكندي، ومجموعه من الانديه وحول خطير. جول لفائده المنتخب الوطني المغربي. وليد أزارو يقدم كشوفاته واعتماده في هذه المقابله كاساسي اكيد في مستوى التطلعات من خلال هذه المحاوله المتابعه كتجيب بالشكل الجيد. شوف اللمسه كانت من جانب وليد الكرتي للوداد الاخر رضا الهجوش اللي قدم كره على طبق من ذهب لوليد أزارو، يتمكن من تسجيل الهدف الاول لفائده المنتخب الوطني المغربي على حساب منتخب ليبيريا في حدود الدقيقه 11. أيها الساده والسيدات، هدف السبق لفائده النخبه الوطني في الجهه اليمنى، حتى على المراوغه فضل تمرير الكره للشيبي العرضيه بهذه الطريقه الراسيه. جول وليد أزارو يسجل الهدف الثاني للمنتخب الوطني المغربي والهدف الشخصي الثاني لهذا اللاعب. يبدو بأنه يصر وليد أزارو على تقديم أوراق اعتماده في هذه المقابلة وكسب ثقة الناخب الوطني جمال السلامي، ولما لا مستقبلا ايرفي رونار، باعتبار أنه الفرصة المتاحة لهذا اللاعبين ستترك أكيد فرص أخرى للتواجد رفقة منتخب الكبار. أكيد كنتابعوا المحاولة والطريقة اللي تلعبت بها الكرة العرضية بشكل جيد، تفاهم كبير دائما من جانب اكيد العناصر ديال المنتخب الوطني. المنتخب راهو يحرك اكيد خط هجومه بمحاولات تشكل خطوره على المنتخب الوطني. تابعوا بهذه الطريقه المعت الراسيه، محاوله هناك ارتباك والهدف للمنتخب الليبيري. هدف للمنتخب الليبيري، هذا اللي تحدث عليه، قلت بانه ربما يعتمد على هذه الكره ليحرك ساكنا ويسجل الهدف الاول بالفعل المنتخب الليبيري. كنتابعوا ردة فعل من جانب من هذا كلاي، هو اللي سجل، لاعب رقم 5 في صفوف منتخب ليبيريا. شفنا كان ارتباك في الدور الدفاعي للمنتخب الوطني. كيسجل ديركير كلاي، يسجل الهدف الاول لفائده منتخب ليبيريا. هذا يخلي المنتخب الليبيري انه يبحث على هدف التعادل ويخلي المقابله ترتقي في الاداء ديالها وما تبقاش من جانب واحد. تغيير في خط هجوم المنتخب الليبيري، سيبحث عن هدف التعادل المنتخب الوطني. فرصة جول وليد أزارو، الثلاثية في شباك المنتخب الليبيري كيتمكن من تسجيل الهدف الثالث. شوف بهذه الطريقة العرضية والراسية في المكان المناسب. شوف هنا العرضية تعبت من جانب الشيبي وعلى المقص في اتجاه اللاعب وليد أزارو بنفس طريقة الهدف الثاني، يتمكن من تسجيل الهدف الثالث شخصي له في هذه المقابلة لفائدة المنتخب الوطني. كما قلت أنه في هذه المقابلة يقدم أوراق اعتماده على مستوى خط هجوم المنتخب الوطني. برافو يغادر وليد أزارو. تغيير من جانب اكيد جمال السلامي غيخلي فرصه لاسماء اخرى حتى انها هي الاخرى تبحث لتقدم عطاء جيد في هذه المقابله على مستوى خط هجوم المنتخب الوطني. اذا كاين هناك تغيير بالنسبه للمنتخب الوطني، دخول ايوب الكعبي لاعب فريق الراسينغ البيضاوي بيد. ذلك غنشوفوا هنا محاولة، فرصة والهدف. جول
لفائدة المنتخب الليبري. يستغل خطأ فادح، سوء تفاهم. غنتابعوا الإعادة من اللاعب اللي دخل قبل لحظات، دامي ميل. هذا دخل قبل لحظات، يعني كنظن في أول لمسة كيتمكن من تسجيل الهدف الثاني أمام أنتار. هذا الكبير شوية اكيد اللي عنده علاقه جميله صراحه مع المسؤولين على كره القدم الوطنيه. شفناه بمدينه العيون، شفناه في اكيد في المباراه الدوليه اللي غتبقى دائما تاريخيه على مستوى المباريات التي نظمت بارض المملكه على صعيد القاره الافريقيه. كان حاضر هذا الاسم الى جانب اسماء اخرى كديغو ارماندو مارادونا وبقيه الاسماء اللي كانت حاضره في المباراه الوديه هناك بمدينه العيون بمناسبه الذكرى الأربعين لعيد المسيرة الخضراء. قلت عنده علاقة جميلة مع المسؤولين على كرة القدم الوطنية. مستور نتمنى له كل التوفيق لنا، وبالفعل من الأسماء التي يعول عليها بشكل كبير من جانب المنتخب. هذا بديع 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 بديع، ضربة جزاء للمنتخب، ركلة جزاء للمنتخب الوطني. كنظن ما فيهاش شك تم حصر الكره باليد من جانب هذا اللاعب، واللي لعب الكره في الجهه اليمنى كان هو بديع. او تابعنا الكره الاولى ديالو ما كانتش موفقه، الثانيه كذلك، والثالثه هذا المره كانت ثابته ومنحت ركله جزاء لفائده المنتخب الوطني في حدود الدقيقه 90. شوفنا الاعاده تلعب بهذه الطريقه من جانب اشرف بن شرقي بالفعل في ركله جزاء، وقرار الحكم كان قرار جيد وسليم بالفعل ما فيها الشك. نظن ما فيها الشك. تابعنا الاعاده، الكره اللي اعطت ركله جزاء المنتخب الوطني. اشرف بن شرقي يبحث لتسجيل هدف رابع، هدف سيؤمن نتيجه هذه المقابله لفائده المنتخب الوطني، والتنفيذ من اشرف بن شرقي. جول رابع للمنتخب الوطني. 4-2 في مباراة أكيد هي ودية، هي حبية أمام المنتخب الليبري، لكن عندها مجموعة من المكاسب ومجموعة من المنافع التي ستعود على أداء هذا اللاعبين، وكذلك ستضع الناخب الوطني جمال السلامي وكذلك إيرفي رونار على مجموعة من المعطيات التي تهم المنتخب الوطني والمنتخبين مع المنتخب الأول والمنتخب الرديف ومنتخب أقل من 23